لا الخيل تعرفني ولا البيداء، لكن سل أرض الملاعب عني تروي لك قصتي. سلوا العشب عن تمريراتي واسألوه أيضا عن لدغاتي. شهور طوال كان يامال ورافينيا ثنائيا يؤلفان قصائد المجد على أرض الملعب، قصائد عنوانها مرر هدف، أسرار كروية لا يفهمها إلا الكبار. رافينيا ذلك الذي كان يضع الكرة ليامال على طبق من ذهب غاب اليوم بسبب الإصابة، وغابت معه البوصلة. في ليلة الظلماء يفتقد البدر.